السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة شيوات عواطف القاضي. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الكيكه ديال الشوكولا بال flan بال chocolat، كتجي رائعة وكتجي زوينة. تبعوا غير الطريقة ان شاء الله، تبعوا المقادير ديال الكيكه، سهلة اقتصادية. خوتي خواتاتي، قبل نبداو نصليو على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، صلوا عليه وسلموا تسليما. خوتي خواتاتي، اليوم ان شاء الله غندير معكم كيكة سهلة اقتصادية بجوج بيضات. كديروا كيكة ديالكم كتجي طالعه بالفران، كتجي رائعة وكتجي زوينة. تبعوا غير الطريقة وتبعوا المراحل. دخلوا عندي القناة، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير. ما نساو تدعمونا في القناة، كتبوا لينا في ال commentaire، قولوا لنا كي جاتكم هاد الكيكه خوتي خواتاتي، وتقسموا الفيديو مع العائلة والاصدقاء والاحباب باش تعم الفائدة ان شاء الله. خوتي خواتاتي، كنت باش نقطع معكم هاد الكيكه، ولكن ما غنقطعش معكم، غنمشي عند شي حباب في وجهكم ان شاء الله غنديها في يدي. دابا بسم الله على بركة الله باش نبداو في المقادير والطريقة ان شاء الله. عندي هنايا جوج بيضات يكونوا كبار عاديين، يا من الثلاجة يا بلا الثلاجة، يكونوا جوج بيضات يكونوا كبار moyen، شوية ديال رشه ملح. عندي واحد الفانيا ساهله هاد الكيكه، بلا خلاط كهربائي بلا طراب كهربائي بلا والو، غير بالخلاط يدوي. عندي كاس ديال سنيده ناقص صباع ديال سنيده، كملوا تبغيتو الكاس بالكاس ديال العنبه. كنعبروا كنخلطوا هاد الخليط، هاد البيض ديالنا بالطراب يدوي تيولي الخليط ديالنا يتبدل اللون ديالو، اللون ديالو عفوا ابيض، دوب لينا سنيده صافي. هذا هو الخليط ديالنا ابيض، ولكن مع الكاميرا ما بانش، بان صفار اللون ولا ديالو، اللون ديالو ابيض. غندير هنايا نص كاس ديال الزيت، زيت واحد شوية بالكاس ديال العنبه. كنطرب الخليط ديالنا حتى كيتقل الخليط، وانا غادا في المقادير بالطريقة هذاك المقادير كندير لكم كل هذاك بحاجة بحاجة ان شاء الله. تبعوا غير الطريقة ديك كتصدق لكم من اول كتجي كطالعه. عندي كاس ديال الحليب يكون عامر، كنخلط الخليط ديال هاد الكيكه ديالنا سهلة مهله، تبعوا غير المراحل ان شاء الله. عندي واحد شاشيه ديال الكاكاو، كانت عندكم الشاشيه ديروا شاشيه، كان عندكم ديال العبار كديروا معلقه عامرة على حسب الشوكولا اللي عندكم المرة. صافي كنخلط الخليط ديالنا وانا غادا بهاد العناصر ان شاء الله. غندير الدقيق ديالنا ابيض ممتاز، كندير كاس الاول، كندير جوج خمارات 8 غرام 8 غرام 16 غرام ديال الخميره. ساهله هاد الكيكه ان شاء الله، ديروها كتجي زوينة، كتجي باردة مع شي كاس ديال العصير اولا كاس ديال الشاي على حسب، كتجي زوينة، يبغيها الكبير والصغير. صافي كنخلط الخليط ديالنا ساهله. كنزيد كاس ثاني ديال الدقيق وانا كنخلط هذا الخليط ديالنا. صافي كملت الكاس ديالي، كنخلط الخليط غير بالطراب عفوا يدوي. صافي هذا هو الخليط ديالنا. شوفوا على الخليط، هذا هو الشكل ديال الخليط. ملي كتعيو كتهبط ثقيلة شوية. غندير واحد معلقه تكون عامرة ديال الخل. صافي وكنخلط الخليط ديالنا. صافي دابا كنجمع هاد خليط الجوانب. هذا هو الشكل ديال الخليط ديالنا، هو اللي كتهودو كيهود كيبقى شوية عاد كيختفى الخليط. عندي هنايا ال moule دهنتوه بالزبده، صافي الزبدة بوحديتها. صافي كنجيب الخليط ديالنا كنصبوه في القالب. انا غنديرها في الفرن ديال الغاز، عندي الفران كيسخن. ملي كندخل الكيكه ديالي عفوا كنقص الفران، نتوما الطياب على حسب الفران، كل واحد والطياب ديالو، كل والفران ديالو، كل واحد كل كيعرف الفران الطياب ديال الفران ديالو. صافي اما ديال الضوء اما ديال الغاز على حسب. صافي كنجيبها spatula وكندوز بحال هكا. صافي في هذا القالب ديالنا. صافي دابا غندوز باش نخشي الكيكه ديالنا في الفرن. ملي طيب نوريها لكم. ها الكيكه ديالنا تبارك الله شوف كي جات، كتجي طالعه. هذا هو الشكل ديالها، نتوما باقي سخونة الا خرجتها. ها معاكم، ها هي ملي خرجتها كتجي عالية كتجي زوينة. صافي كتجي خفيفة. دابا غنشدها وغنخويها في نقلبها نخليها تبرد باش نغسل ال moule ديالي باش ندير فيه ال flan. عندي نصف لتر ديال الحليب عفوا. غنجيب هذا ال moule دهنته بالزبده. صافي وغنخليه يبرد. هذا ال moule مدهون بالزبده. عندي نصف لتر ديال الحليب. عندي هذا ال flan هذا ديال الشوكولا ديال 4 دراهم و50 فرانك، هي 90 ريال. هذا هو اللي غنديرو فيه السكر ديالو، فيه كلشي ديالو. صافي غندير هاد ال flan ديالنا ونخلط الخليط. صافي وغندير هاد الكاسرون ديالنا على النار تيجيب الغالية ال flan ديالنا. كتجي زوينة، كتجي سرده، وكتجي هذاك كيكة كتجي رائعة وكتجي زوينة. تبعوا غير المراحل ان شاء الله، سهلة واقتصادية. عندي هنايا 6 ديال المربعات ديال الشوكولا كالا، اي نوعية عندكم كانت كديروها، النوعية اللي بغيتو كديروها. كنخلط هاد الشوكولا الذوب، وعندي هنايا واحد الطريف ديال الزبدة، كندير ديك الطريف ديال الزبدة وكنخلط الخليط ديالنا. صافي دابا غنجيب ديك ال moule ديالنا اللي غنصب فيه هاد الخليط ديالنا. ما تصور لياش خوتي شحال من فيديو، ما حول ولا قوة الا بالله، ما حسابي كتسكيت على الكاميرا وما تسكيتش على الفيديو. انا خويت الخليط ديالي هنايا، صافي هذا هو الخليط ديالي، ها هو ملي خويتو ما تصور لياش الفيديو. عندي الكيكه ديالي ها هي ملي قلبتها بردت. دابا غنجيب غنقلبها في هذا ال moule ديالنا خوتي خواتاتي. حتى هي ما غتصور لياش خوتي خواتاتي ملي درتها فوق داك ال flan، وسمحوا لي والله العظيم كان حسابي كنصور ولا ما كنصورش. صافي درتها في داك على ال flan ديالنا وكنورك عليها بحال هكا باش كيطلع مع الجناب ديالها داك ال flan. صافي غنخليها تدفى تبرد شوية واش نديرها في الثلاجة، غنخلي تقريبا واحد الساعة ديال الملقانه وغنقلبوها. صافي دابا كندير لها بحال هكا باش كيطلع ال flan مع الجناب باش تجي كلها بال flan. صافي دابا غنديرها في الثلاجة ملي غتبرد باش نجيبو نقلبوها ان شاء الله. صافي هي ملي درتها في الثلاجة كنجيب واحد العود، ملي بردت كنجيب بحال هكا كندير لها بحال ندخل الهواء بيناتها باش نقلبها. صافي كنجيب بحال هكا كندفع بحال هكا في هذاك ال flan باش يتحرك من بلاصتو، باش غنجيب باش نقلبو. غنجيب الموس بحال هكا نضرب مع الجناب، كندوزها شوية في شوية شوية بحال هكا في الجناب بالموس. صافي دابا غنجي نضرب بحال هكا. صافي وغنجيب الطبسيل وغنقلبها فيه، سهلة كتبقى تتحرك من ال moule ديالها. صافي دابا انا درت هاد الالومنيوم باش غنقلبها فيه حيت غنديرها في الكرتونه ان شاء الله. ايوا خوتي خواتاتي هي قلبتها بسهولة خوتي خواتاتي. هذه هي الكيكه ديالنا، سهلة باردة منعشه، كتجي رائعة وكتجيب داك الشوكولا مع داك ال flan. تبعوا غير الطريقة ان شاء الله، تبعوا المراحل ان شاء الله. ايوا خوتي خواتاتي كنت نتقاسم معكم كيكة سهلة مهله بالشوكولا. دابا غنجيب حبيبات الشوكولا غنزينها بهكا باش حبيبات عفوا ديال الشوكولا غندوزها مع الجناب بحال هكا. صافي خوتي خواتاتي كتسكل هاد الكيكه كتكل باردة، تكون باردة كتجي زوينة. ايوا صافي خوتي خواتاتي هذه هي الكيكه عفوا اللي تقاصت معكم نهار اليوم. بغيت نقطع معكم ولكن انا قلت لكم غنديرها شي حباب في حوجاكم ان شاء الله، غنديرها في كرتونة ان شاء الله. ايوا خوتي خواتاتي صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه وسلموا تسليما. خوتي خواتاتي هذه هي الكيكه ديالنا ديال ال flan بالشوكولا كتجي رائعة وكتجي زوينة. ايوا خوتي صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. خوتي ما نساوناش ب les likes والاشتراك والمشاهدة، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير، ما تنساو تدعمونا في القناة وشكرا وجزاكم الله خيرا. ايوا خوتي خواتاتي شكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.